احنا مازلنا ما تعرفناش عليكم، تعرفنا عليكم كان عن طريق ال dossier و éventuellement انتم تعرفوا اللي معناها la radio c'est une question de voix et de présence اكثر منها حاجه اخرى. Plus important معناتها توا c'est le démarrage، معناتها يلزم le jour J نبداو كل حبايب. الراديو هذه j'ai un ami، معناتها صاحبي، قال لي فما راديو جديده باش تحل، بعث ال CV نتاعك. Voilà، بعث ال CV نتاعي، كلموني. جيت لهنا وعديت ال casting نتاعي، قالوا لي تو نكلموك. على اساس هذاك تم الاتصال بيا مره اخرى وعاودت رجعت casting اخر. عملت l'expérience et presse écrite، معناتها الصحافه المكتوبه والتلفزيون، donc قعدت حاجه ناقصتني، الراديو. شفت اللي انا نجم بالعلاقات اللي عندي، بال expérience اللي اكتسبتها، ب les concepts اللي خدمتهم، نجم نعمل حاجه en plus في الراديو. الاتصال كان عن طريق مدام نجوى رحوي، اتصلنا ببعضنا، كانت ال proposition تاع معناها اني نلتحق براديو ماد، والحمد لله. بالصدفه سمعتها، j'ai pas voulu rater l'occasion هذيا، قدمت CV نتاعي وقعدت نستنى. تجربة جيدة لكن يلزمها تتبعها تجربة أخرى. السيد المعتمد يقول تجربة جيدة لازمها تتبلور. ان شاء الله خير. Bon، مربوثه شويه، قلبي يدق شويه، خليوها على ربي. والله ان شاء الله مربوحه، ان شاء الله 4-3-2 على حاطينها في قلوب. الو الو. تعمل تزيدونا شويه في volume مرة توا راه. رقيب زي الطن سهل سهل. متوترة شوية، ما نعرفش علاش كي ندخل لنا هكا نولي عمك. الو الو. شنو نقول لهم يبعدوا. لا والله بالحق تعرف خايبة على الاخر كيفاش هكاك تكون قدامي. من الاول هما قاعدين غادي ما تصوروش هذايا. نبدأ أخبار اليوم بالحدث في الملعب التونسي. Rappel ببرنامج مقابلات الجولة الثالثة إياب لبطولة الرابطة المحترفة الأولى. نادي البنزرتي يواجه مستقبل قابس. عسلامة ومرحبا بكم في سويعة récap على راديو ماد. 9:31 دقيقة ورجعنا مع بعضنا في آخر partie من Café Med. مرحبا بكم في Tic News على راديو ماد نابل. وقلنا السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل، هذه ماد متاع حتى 9 متاع الصباح. عسلامة ومرحبا بكم معنا على موجات إذاعة راديو ماد. اليوم باش نحكيو على آخر الإنتاجات السينمائية، أهم الأفلام في صالة العرض في تونس، العالم العربي وهوليود. الطقس بارد والناس فادة والكياسات محفرة. منوبي جرجار هو بطل من أبطال تونس اللي ما نسيتهمش الذاكرة الشعبية. مش فقط باش نسمعوكم، ولكن زاد باش نحاولوا ان نلقاو معاكم الحلول ونرجعوا لكم حقوقكم اذا كنتوا بالطبيعه اصحاب حق، هذا الكل من خلال برنامجكم نحب حق. ما كملتش. بس روحك شبيك؟ ضعت. ضعت؟ ضعت. علاه؟ هكا كنت جاي في حكاية في يخرج نفس عاود حضر شوية واعطينا le ton اللي عطيتونا المرة الأخرى. Surtout كبس روحك. هذوك بالسنب جايين شمتوا فيه. entretiens هذوكم ال qualification اللي خديناها تعدينا طول une formation académique. ال formation académique هذيا زاده c'est une chance اللي بالحق ما يخلطلهاش الناس الكل، ومعناتها حاجة originale زاده على الاخر. les ABC نتاع الراديو الكل تعلمناهم في ال formation هذه، وان شاء الله نطبقوهم معناها في البث الصحيح. راه فما شكون طيب في الراديو يحكي يقول رانا عندنا اعوام نخدموا بالغلط. تو معنا déjà هكا. قال نخدموا بالغلط قاش من عام، لا واحد يجيك ولا يقول لك هكا ولا اعمل هكا. formation نتاع الالقاء زاده طايره على الاخر. بدينا في des bases اللي ما كناش نعرفوهم. personnellement عندي une petite expérience في الراديو، donc اول مرة ناخذ les formations هما. عملنا راديوات الشباب notamment تاع تونس الكل. donc allez-y، ان شاء الله نوصلوا للهدف اللي احنا انشدناه. قد زهى وباهت وقد قد بالهم الذي قلقل الحشا قلاقل عيسى الملومين قالوا. حتى في الصوت راهو، حتى في الصوت كنت طلعات ما كنتش فايقه بهم. فما حروف فقت بروحي ما قالوهم ليش هما les remarques هذوما، لكن انا فقت بروحي اللي فما حروف ما همش خارجين صحاح. يا الفؤاد يا صم نفسي يا في حياتي يا شد. ونحولي ودموعي وعذابي وسقامي ولوعتي وشقائي. وبحق الجمال يا أيها الحب حنانيك لي وهول البلاء. 3 ايام الاخرين هذوما سجلنا، خدينا، عطاونا des remarques على الحاجات اللي عملناهم، donc حسينا رواحنا بدينا نقربوا، surtout انه هكا بديت قلوبنا تدق وقريب قريب باش تحل الاذاعة. اخزر ال distance ما بينه هو وما بين الميكرو كيفاش. فرصة لل perfectionnement، خاصة مع مدام راحوي، مشرف كبير ياسر تشرف على ال formation، donc فما الحاجة اللي سمعتها عليها قبل صحيح، و c'était un plaisir انه واحد يسمع نقد. قربنا للميكرو، قربنا للاستوديو، قربنا للعمل الاذاعي الصحيح اللي كنا نستناو فيه. اصحاب المؤسسة هذه كانوا ركزوا معناتها على حاجة هامه، هي ال formation تاع ال staff نتاعهم. كانوا نجموا يبداو معناتها طول يحطوهم يبداو ال pratique، لكن ال formation شملت ايه النظري وايه التطبيق. صباح الخير، صباح الفل، يسمعوا فينا الكل على موجات راديو ميد. احباء الرياضه، مرحبا بكم في flash sport. 7 متاع العشية قمة بين فيرونتينا والميلان. نمشي مباشرة لملعب سوسة الاولمبي، معنا زميلنا ايمن الصغير يعطينا اكثر تفاصيل على المقابلة. ايمن مرحبا. شكون ما يتفرجش في حريم السلطان مع السلطان العاشق سليمان وعمايل السلطانة هيام؟ تسمعوا برنامجنا كل نهار سبت من ماضي ساعة لماضي 3 على أمواج راديو ماد. هذا الموعد اليومي من ميدي ماد. On a mis le paquet باش نعملوا une radio assez disons considérable و assez importante. ان شاء الله الرهان تو يكون معناها ايجابي، والايجاب نتاعو راهو مش تعمروه انتم، معناها ال cahier des charges مش تعمروه انتم. de toute manière احنا معاملين على ربي وعليكم باش ننجحوا بالكدا. L'équipe الكلها مع بعضها، معناتها كل واحد يشد صاحبه بعد ما يخرج من الاستوديو كانوا خايب يقولوا راك عملت هكا، شبيك تعمل هكا، ما حقكش قلت هذه ما تجيش لهنا، طولت ياسر في الميكرو نتاعك. تحسها كلها ولات عائلة واحدة، معناها الناس الكل ولات مع بعضها، الناس الكل تخدم على اسم باركه اللي هو راديو ماد. ان شاء الله باش يكون un démarrage fort، يعني باش نحاولوا كيفاش الكل نعطيو يعني ال push للراديو هذه، كل واحد من موقعه، يعني que ce soit les techniciens ولا les animateurs ولا l'administration. العبيد ناسنا، معناتها انت هنا متواجد باش تكون صوتهم، باش توصل فكرتهم، وخاصة انك تتبث الحاجات اللي ما قدروش غيرنا يعملوهم. كما يقولوا اصعب الامور مبادئها. اكيد كل حاجة في بدايتها باش تكون صعيبة، c'est sûr، surtout انه تو المشهد الاعلامي ما شاء الله معناها برشا اذاعات وبرشا تلافز ainsi de suite، mais اللي يميز راديو ماد انه حسيتها بدات ب les bases الصحاح. يلزمنا نظهروا ومن الاول تك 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 كما قال سي كريم، تك تك تك. نتمنى بالطبيعة كل النجاح وكل التوفيق والامتياز ان شاء الله راديو ماد، وتكونوا اوفياء، تكونوا مستمعين معنا وتشجعونا، واحنا ايضا باش نستمعوا لكم. Donc انا نتصور راديو ماد باش تكون parmi les meilleures radios في تونس. نسيت ما شكرتش نتاع المصور والمبيع في القناة، مش مشكل مرة اخرى. ينطلق راديو ماد في هذه اللحظات. طبعا نحب نوجه تحية كبيرة لكل الحاضرين معنا في الاستوديو خارج الاستوديو، يعطيكم الصحة على الحضور، بارك الله فيكم.